كان ودوه بيت اشباح وكان دقاه زول هالفكر. هدامك يا ولاد مقدود وصابحنا الفقر وجوع. صبح باب التقل مسدود، كمل حتى الملح في البيت، وشنا هم الملح في البيت وقد من حد ما موجود. دحين اولاد هم ديل ما قالوا ناس انجاز، وش نسوالنا غير ما حرقوا الفضل بالجاز. كل شيء تنسعد في السوق مع الكبريت للطايوب، وكان جانا البخت تموين ريتال سكر وصابونتان نجيب من وين؟ واخوك مرفوض وعدمان الشهر مليين. اين زعزعتك وسدان مشيت لسمية بنت مامون لقيت جابولي تلفزيون سمحه كبير تشوف الصورة بكل لون. وقت في نشرة الأخبار صار مكة البلد اضحك، يطقم كبار ومزموم الكرش بزرار، ولا مهموم ولا زعلان وشاه ويرعري بالألوان. وقت في حشعات طباق نار ريت رفض الولد والجوع وسلطة مع الغبين الحار. ريتك يا ملك فد يوم يخلي الجوع عينك متنوم، ريتك يا ملك فد يوم تحس بغصة المظلوم. دحين أولاد هم دل معلومة على الدين، مدام قولهم كلام الله وفي عالم ما فعل الصالحين. كتير فيهم حجار وبالقرآن كمان تجار وكذابين. أكان بنزين علم أجاز يقولوا لك قراءة الله، وكان صعب الرخيص والغالي في التموين يقولوا لك ده غضب الله، وكان المويه صبح الطين يقولوا لك ده من أمريكا والعملاء حمون الشاب ولاد الكلب عشان الشعب يحرم تب ويقبل من صراط الدين. وده معلومة الدين. كان كنز الذهب والمال ملايين تسوي جبال وعربات تغطف العين وبنيان قصور قصور. وحاطا لو كتاب الله أكان دولة تفسر أكان سوين أفي ويضل يا مسكين.